السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مع جديد قناة أبو بهادي للتكييف والتبريد. اليوم سأشرح لكم مشكل. جاني سؤال على القناة في مشكل أنه أحد المشتركين عنده غسالة فول أوتوماتيك. الدينامو شغال، يعني يسمع صوت، يشتغل، لكن لا يسحب ماء. ففي هذه الحالة أول شيء سنتأكد منه هو أنا تكلمت سابقا على الفلتر الذي يكون في الجنب هنا. لاحظ هذا الفلتر فيكون في الجنب. يجب أول شيء التأكد منه، يعني نقوم بعملية الفتح. فلاحظ هذا الفلتر يكون على هذا الشكل، وتكون الصفاية في هذا الشكل. فبعد المرات تكون أوساخ، كما لاحظ أوساخ على هذا الممر، فبالتالي يؤدي إلى توقف خروج الماء أو دفعه على مستوى اللي هنا. فلاحظ سأقوم بشرح. الدينامو هو هذا، فيكون مملوء بالأوساخ كما لاحظ. مثلا هذه الأوساخ تكون متراكمة مع خروج هذا اللي، فمدخل الماء الذي يأتي من اللي الداخلي، يعني هذا اللي كما لاحظ هو الذي يكون تحت الحوض. فهذا المخرج أول شيء يعني لازم التأكد منه بأنه غير مسدود، لأنه بعد المرات يجي تقريبا ملابس صغيرة، شراب أو شيء صغير، فبالتالي يدخل من تحت الحوض، وبالتالي يحصل سداد على مستوى اللي هنا. فبالتالي تحصل أن الماء يتخزن في هذا المنطقة هنا، وبالتالي لا يستطيع الدينامو إخراج الماء رغم أنه يشتغل وبدون توقف، وتسمع صوت لكن لا يشتغل، ويحدث مشكل أنه الماء لا يخرج من الغسالة. فأول شيء كما تكلمت التأكد من هذا المشكل. ثاني شيء عند فك هذا الفلتر سنلاحظ أنه في وجود مروحة داخلية. لاحظ عندنا هذه المروحة الداخلية، هذه بالنسبة للتي تكون راكبة على الدينامو. فهذه المروحة الداخلية لو كان فيها كسر أو أنها لا تعمل، أو أن تقريبا في بعض المرات أنه تحصل أن الدينامو يشتغل، لكن هذا المروحة تكون ليس لها علاقة مع الموتور، أو يعني البوبينة بالنسبة الدينامو. فالدينامو لما توصل له الكهرباء هنا 220 من الكرت تعطيه الإشارة عشان يشتغل، فبالتالي تكون هناك اشتغال للسطر أو المحرك الخاص بالدينامو. ولكن المروحة هذه الداخلية لا تتحرك، أو إنها تعطي فقط رنة زي كذا، لكن لا تلف بالسرعة عشان تعطينا خروج ودفع للماء من الفوق. فبالتالي كملاحظ فهي قريبة هذا المنطقة دخول الماء الذي يأتي من الحوض من فوق من هذا المكان، وهنا داخل المروحة فإنها متصلة مع هذا اللي. فلو قمت بعملية الفك حتى أبين لكم الطريقة بالضبط، لاحظ من الداخل فهي هنا. لاحظ قمت بإدخال المفك من الجهة الثانية، فنلاحظ أن المروحة من الداخل لاحظ هي التي تقوم بدفع الماء للخارج. فهذه المروحة لو كان فيها كسر أو شيء فيجب إصلاحها، والإصلاح يكون عن طريق عملية فك الدينامو وتصليحه من الداخل. سأشرح لكم فيديو إن شاء الله عما قريب. سأقوم بفك الدينامو وأقوم
يعني جميع المشاكل التي ممكن أنها تكون في هذا المحرك الترمبة الماء، والأعطال التي ممكن أنها تحصل في فيديو عما قريب. فأردت فقط أن أشرح هذا المشكل الذي حصل لأحد المشتركين في القناة. فيعني ممكن أنكم تطرحوا أسئلة وأنا ممكن أساعدكم قدر المستطاع. لو عندي موجود القطعة موجودة في مكان عندي في المحل أو الورشة، فأستطيع أني أشرح لكم الطريقة وكيف عملية التصليح. فكما تكلمت، هذه هي الحلول التي ممكن أنها تكون في مشكل في أن الدينامو يشتغل أو أنه يتوقف دون خروج الماء. في بعض المرات يعني يكون حدوث انه تحصل ان اللي هذا اللي يعني متوقف او يعني في تطعيجة او انه مرتخي او في اشياء. بعض المرات لازم التأكد من هذا اللي الذي يكون في مخرج المويه الماء من تحت. في انا بشرح هذه الغساله LG سامسونج. في غسالات تختلف الانواع على حساب الليات. فبعض المرات هذه عندها 2 لي، يعني ممكن انها بتشفط الماء على مستوى الحوض الذي يكون في الداخل كملاحظ. هنا الماء الذي يكون بين النشافه والحوض الخارجي هنا، لأنه تقريبا تكون في الداخل التي تكون منها الزنك أو البرونة التي تلف. فالماء ينحصر في هذا المستوى اللي يكون فيه الصفايات، يعني صفايات يكون الماء منحصر هنا. فبالتالي فهو إنه يخرج عن طريق هذا اللي، لأن عملية الشفط تكون على مستوى 2 الحوض الرئيسي وهو اللي الرئيسي، والحوض الذي يكون في الصفايا في الجوانب، فحتى هو يكون تصفية الماء على مستواه ليتم خروج الماء بصفة عامة من الحوض أثناء عملية الغسيل بعد الغسيل. لأنه في هذه الحالة لا يحصل مشاكل إن البروانة تحصل فيها توقفات. سأشرح إن شاء الله عما قريب فيديو تفصيلية على هذه المشاكل بالنسبة للغسالات الفول أوتوماتيك. مجمل حسب السؤال سأطرح على حساب السؤال وتكلمت عليه سابقا. ممكن الحلول تجدونها في هذا الفيديو. وإن شاء الله لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ومشاركة هذا الفيديو مع أصدقائكم وأصحابكم على مواقع التواصل الاجتماعي. وإن شاء الله كل جديد إن شاء الله مع هذه الفيديوهات قريبا إن شاء الله على الغسالات بالتفصيل وكل شيء. هذا كل شيء. أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك ليصلكم جدنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنت من متابعي القناة أرجو الضغط على اشتراك ليصلكم كل جديد، والضغط على الجرس، ولايك لجميع الفيديوهات. وشكرا لكم جزيل الشكر.